السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده هنتكلم عن فرامل الاس كاما وفرامل الكاما. هنتكلم عن الفك والتركيب ونظرية التشغيل، وطبعا طريقة سهلة جدا إن شاء الله تنال إعجابكم. تعالوا بينا نتابع عملية الفك والتركيب وعلى الماكيت. طبعا عشان أنا قبل ما أفك أنا نعرف الأجزاء الأول. عندنا دي حرف الكاما، حرف اس. عندنا ده تابع الكاما أو البقرة. طبعا عشان في حركه لازم يبقى في بقره متحركه، ده بيسموه الجزء المتحرك بالنسبه لفرده التير. الجزء الثابت وراكب عليه بنزين، وهنفك دلوقتي ونشوفه على الطبيعه. انا طبعا اول حاجه هعملها ان انا افك مسمار الكونتر الغفير. بفك مسمار الكونتر الغفير. دي طبعا البسكوته الكونتر، ودي مسمار الكونتر بتاعه. طبعا قبل ما اشيل هنطر السوسته. هنطر السوسته ازاي؟ طبعا بيبقى هنا عندي السره بتسهل معايا في نطر السوسته. طبعا عشان ما عنديش سره، ده ماكيت للتدريب، بجيب اي مسمار او اي زي ما احنا شايفين، هدي بيه بس قرصه عشان يساعدني انا، عشان ده ماكيت يسهل معايا في عمليه الخروج بتاع. فكيت بيه السوسته. هنطر بقى البنوز. ادي البنز العلوي، الفرده العلويه. طبعا اصبح الفرده العلويه عندي دي دلوقتي حره. وادي البنز بتاع الفرده السفليه، كله بيطلع من الخلف. انطر الفرده، هدي عليها قرصه. دي الفرده السفليه. وادي الفرده العلويه طلعت معايا. كده اصبح الابلاتو عندي فاضي، الجزء بتاع الكامه والجزء ده بتاع الناحيه المتحرك، وده الجزء بتاع الثابت. الجزء بتاع المتحرك لو انا بحل ولقيت ان هنا في شحم على الكامه، يبقى عندي مشكله في ألسيل الكامه. بيبقى هنا في ألسيل، لو الألسيل ده تالف او بايظ، التشحيم بتاع الكامه اللي جاي عن ماسوره التشحيم، طبعا الشحم هيجي يضرب لي هنا، تلاقي هنا في شحم على الكامه وبيبقى موجود على البكر. لو عندك شحم على الكامه او على البكر وانت بتحل، يبقى عندك ألسيل كامه بتحله وبتغيره. ده عمليه التركيب، عمليه الفك. بعد ما شفنا عمليه الفك، تعالوا بينا نشوف عمليه التركيب. اول حاجه هنركبها هي الفرده العلويه. طبعا الفرده العلويه زي ما احنا شايفين، طبعا عشان ده ماكيت كمان هيبقى سهل معاكم بالنسبه ليكم عشان ماكيت. حط السوسته الداخليه، علقها. ركب البنز. بركب بسكوتة الأمان ومسمار التثبيت. طبعا أنا مربى شوية من الوش. بركب المسمار
وطبعا بقرط عليه جامد على اساس ما يحصلش ان هو، اتاكد ان انا مكنتر جامد على اساس البلوز ما تقعش تعمل لي تلف للسره وتعمل لي كسر للسره وتعمل لي مشاكل. ناقص تركيب السوسته الخارجيه اللي هي بتغلب ناس كتير من الفنيين، لان طبعا ما فيش سبيشال. المفروض في سبيشال بيبقى واخد انحناء بتركبه مع السره وبتبتدي تقرص على السوست عشان يركب. طب السبيشال ده مش موجود، يعني بيبقى هنا السره موجوده والسبيشال ده بيبقى واخد انحناء زي نص دايره وبتقرص عليه عشان يبات هنا. انا عامل سبيشال، انا عامله على ايدي عباره عن ماسوره زي ما انتم شايفين. الماسوره دي مشطوفه، الماسوره دي ماسوره 27 بتاع هواء اهو، حتى اللاكور فيها انا عامله زي المقبض امسك منه. زي ما انت هتشوف هتلاقي بكل ارتياحيه. بتحط الماسوره في العروه اهو، وبتيجي هنا عند منطقه البنز انا عامله مشطوف اهو، وبقرص قرصه خفيفه تلاقي ان هو بات معاك بكل سهوله. يبقى انا ركبته عندي وخلصت تمام التمام بكل سهوله، مفيش حاجه غلبتني خالص في عمليه التركيب، لا الفك ولا التركيب. يعني لو انت تشوف الفيديو بتلاقي كله ما خدش على بعض 10 دقائق. يعني انا في خلال 10 دقائق خلصت، عملت فك وتركيب في 10 دقائق. ده طبعا او مش هيكمل 10 دقائق، ودي حاجه طبعا مع طبعا وجود السره كمان هيسهل معاك اكتر. وانا قلت ان هنا في عندي كسر اصلا في الابلاتو، حضراتكم ما خدتوش بالكم، فكمان عامل لي صعوبه كمان في عمليه التركيب. لو الكسر ده مش موجود كان هيدي لي ارتياحيه. طبعا بعد ما خلصت عمليه الفك والتركيب طبعا هيجي على دور عمليه الرجلاش. الرجلاش طبعا بيبقى عن طريق السنتريك الآلة الضبط اللي قدامكم ده، عن طريق ان انا بحط ورقه فيلر. ورقه الفيلر دي 70% من الملي، اقصى خروص بتاعها بيبقى 1 ملي. بحطه فين؟ بحطه في فتحه المعاينه دي اللي تحت، بحط وعن طريق ان انا بربط لحد ما يحصل احتكاك بين التيل والطنبور. كل ما بربط كده التيل بيفرد، لما التيل بيفرد هيحصل ان هو بيقرب من الطنبور، يبقى عندي في حريه وانا بسحب ورقه الفيلر كده. تمام كده انا ظبطت. طب واحد تاني يقول لي انا مش عاوز ورقه الفيلر، ارجلش ازاي؟ اقول له الطريقه الثانيه ان انت بتربط على الاخر من السنتريك لحد ما التيل يحتك بالطنبور. خلاص احتك بالطنبور، ما بقاش في خلوص بين التيل والطنبور، وبترجع نص لفه. النص لفه ده او النص دايره ان انت بتبقى المفتاح هنا يرجع تاني كده لحد فوق. هو ده الطريقه الصحيحه بتاع الرجلاش. يبقى انا المفتاح هو هنا يطلع هنا لفوق كده، بقى كده لفيت نص لفه. هو ده قيمه الخلوص التعويضي اللي انت بتعمله على ورقه الفيلر. وكده دي الطريقه المثاليه. طب واحد تاني يقول لي طب المكان ما بيخلينيش اعرف اجيب اللفه كامله. يعني انا دلوقتي عشان مكان فاضي بيجيب اللفه كامله، هتجيب نص ربع في ربع، ربع كده واقوم جايب ربع كمان. مثلا لو خلفي ولا حاجه وبيخبط في الابلاتو في الديفرنسيل عندك، تجيب ربع ايه في ربع، تقوم جايب ربع الاول وتقوم جاي ربع كمان. ده لو عندك المساحه مش مدياك كافيه انت تلف مره واحده، اللي انت تجيب النص دايره مره واحده كده لفوق. طبعا هو هيطقطق معاك، ولكن انا خافف على السنتريك عشان ده ماكيت للتدريب. في نهايه الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ومشاركه الفيديو ولايك. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.